معاكم تيسير أبو دهب. بصي يا ست الكل، النهاردة هنعمل كباب بلدي في البيت بنفس طعم الكبابجي، لا ناشف ولا بيفك، بوصفة سهلة وخطوات محسوبة. ولو نفذتيها زي ما هي الكباب هيطلع معاكي مظبوط من أول مرة. أول حاجة معانا عيدان الخشب، هننقعهم في مية شوية. الحركة دي مهمة جدا عشان ما يتحرقوش معانا وقت الشوي ويدونا طعم خشب محروق. معانا كيلو لحمة ويفضل تكون فيها نسبة دهن، ولو اللحمة حمرة زيادة بنزود لها شوية دهن خروف حوالي ربع الكمية عشان الكباب يطلع طري ومش ناشف. نقطع اللحمة قطع متوسطة، مش لازم تكون متساوية قوي، المهم تدخل المفرمة بسهولة. نضيف عليها بصلة كبيرة، فلفل رومي كبير، وفلفل حار حسب الرغبة. لو مش بتحبي الحار سيبيه خالص، الطعم هيطلع تحفة برضو. نحط عليهم معلقة صغيرة ملح ونفرم كله فرم ناعم. احنا هنا مش عايزين سوائل، احنا عايزين نكهة بس. علشان كده بنحط خليط البصل والفلفل في مصفاة ونصفيه كويس جدا. اضغطي عليه بإيدك لحد ما كل المية تنزل. الخطوة دي سر من أسرار نجاح الكباب. نرجع للحمة ونفرمها فرم متوسط. بصي يا ست الكل، ركزي معايا في شوية تكات مهمة. يفضل خليط لحمة فيها نسبة دهن طبيعية، ولو اللحمة حمرة زيادة زودي دهن خروف، لأن الدهن هو سر الطراوة والطعم. اللحمة تكون باردة تتفرم أحسن وما تطلعش عجينة. الفرم يكون متوسط، لا ناعم قوي ولا خشن. الفرم المتوسط هو الأفضل. نحط اللحمة في طبق ونضيف معلقة ونص ملح، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة بهارات لحمة. نضيف البصل والفلفل المتصفيين ونبدأ نعجن بإيدينا كويس، ويفضل العجن ياخد وقت شوية. كل ما تعجني أكتر الكباب يمسك أكتر. بعد كده نغطي الخليط ونسيبه يرتاح في التلاجة ساعة كاملة. الراحة دي بتفرق جدا في الطعم والقوام. منرميش مية البصل، دي كنز. نضيف عليها معلقتين كبار زيت، نص معلقة ملح، نص معلقة فلفل أسود، ومعلقة كبيرة معجون طماطم. نقلب كويس، ولو بتحبي الطعم المسخن شوية نضيف نص معلقة أو معلقة صغيرة هريسة شطة، اختيارية بس بتشيل الطعم حتة تانية. ده الصوص اللي هندهن بيه الكباب ويدي لون ولمعة وطعم خطير. نجهز صينية ونفرشها بورق زبدة ونحط الخضار اللي هيتشوي، بصل، طماطم، فلفل، ريحتهم لوحدها بتفتح النفس. نحط شبكة فوق الصينية عشان الكباب يستوي من كل الجهات. نطلع خليط اللحمة من التلاجة. يفضل تشكيل الكباب وهو خارج من التلاجة مباشرة، لأن اللحمة الساقعة تمسك نفسها بشكل أفضل وما تفكش أثناء الشوي. واستخدام سيخين بدل سيخ واحد بيكون حل ذكي جدا، لأنه بيمنع الكباب من اللف أو الوقوع أثناء الشوي، ويديكي تحكم كامل في الشكل والتسوية. وخلال التشكيل هنستخدم مية البصل، وده بيمنع اللحمة من الالتصاق ويدي سطح ناعم وشكل متناسق. ما نكترش كمية اللحمة على السيخ، السمك المتوسط هو الأفضل عشان يستوي بسرعة ومن غير ما يقع أو ينشف. لازم قفل الأطراف كويس بالضغط على اللحمة من الأول والآخر، لأنها أهم خطوة تضمن ثبات الكباب على السيخ. الصباعة الخفيفة بالإيد أو بصباع اليد مش للزينة، دي بتساعد إن الحرارة تدخل الكباب وتخليه ماسك وتديله شكل احترافي زي المطاعم. ونكرر الخطوات مع باقي الكمية واحدة واحدة. ندخل الصينية فرن سخن من فوق وتحت، درجة حرارة عالية، حوالي 20 دقيقة. بعد ربع ساعة نطلعه، ندهنه تاني ونقلبه على الوش التاني وندخله الفرن 5 دقايق كمان يتحمر وياخد لون يفتح النفس. دهان الكباب يكون خفيف عشان يدي لمعة وطعم من غير ما يزحلق اللحمة أو يفكها. بعد ما تقلبي الكباب ادهني الوش التاني فوراً عشان يفضل طري وما ينشفش.
في الوقت ده نجهز السلطة السريعة. نقطع بصلة متوسطة شرايح رفيعة، نضيف بقدونس مفروم ناعم، رشة ملح، رشة سماق، ومعلقة كبيرة زيت، ونقلبهم كويس. بس كده. ممكن تقدمي معاه سلطة طحينة أو زبادي بالخيار، والعيش بقى شامي أو لبناني أو بلدي، وندهنه بشوية من الصوص ونحمره في الفرن. أو ممكن نسيبه من غير تحميص. بصي يا ست الكل، ابدأي بطبق واسع أو صينية تقديم، وافرشي القاعدة بعيش شامي أو بلدي متحمص خفيف، وادهني عليه نقطة من صوص الكباب أو السمنة البلدي عشان يلمع ويشرب الطعم. رصي أسياخ الكباب بشكل متوازي أو متقاطع، وخليهم في المنتصف عشان يبانوا نجوم الطبق. وزعي حواليهم بصل مشوي أو بصل شرايح متبل برشة سماق وليمون، ومعاه طماطم وفلفل مشويين يدوا لون وطعم مدخن. رشة بقدونس أو كزبرة خضرة مفرومة على الوش هتدي إحساس فريش. حطي جنبه طبق صغير طحينة أو زبادي بالخيار، وممكن تعملي خطوط خفيفة بالصوص على الطبق نفسه عشان الشكل يطلع راقي. ولو حابة اللمسة البلدي، نقطة سمنة سايحة أو زيت على الكباب وهو سخن هتدي لمعة وطعم يفتح النفس. وفي الآخر قدمي الطبق سخن مع شوية ليمون أو فلفل على الجنب، وكده يبقى طبق كباب يشرف على أي سفرة أو عزومة. وفي الآخر نقدم الكباب سخن طري ومليان عصارة، وطعم ينسيكي أي كباب أكلتيه قبل كده. جربي الوصفة وقولي رأيك، ولو عجبتك ما تنسيش اللايك والتعليق علشان يوصلك كل جديد. وألف هنا وشفا يا ست الكل. كان معاكم تيسير أبو دهب.